حاليا انا بخريطة ليفيك بمنطقة جران هوس، اخذ اي loot قدامي من نفس المنطقة وانتقل باسرع وقت ممكن الى منطقة هوت سبرينج. شنو السبب؟ هسه فهمكم السبب. اليوم راح نتكلم بخصوص الذكرى السنوية الثانية لإصدار اللغة العربية للعبة ببجي موبايل. طبعا ببجي موبايل سوت لنا مسابقة الكل يقدر يشارك بيها ويربح بيها. طبعا شروط المسابقة جدا سهلة وبسيطة. طبعا كل ما عليك الذهاب الى خريطة ليفيك وبعد ذلك تنزل الى منطقة جران هوس. الكل يعرف بهاي المنطقة وسامع بيها. اي loot قدامك بهاي المنطقة تاخذه وتنتقل بيه باسرع وقت ممكن الى منطقة هوت سبرينج. اسرع 15 متسابق راح يربح كارت جوجل بلاي وابل ستور مقدمة من شركة ببجي موبايل، وهم المتسابقين الاخرين راح يفوزون بهدايا قيمة مقدمة من شركة ببجي موبايل. تقدرون تشاركون بالمسابقة عن طريق هاشتاج ببجي ماراثون، وبالخصوص تشاركونه داخل برنامج تيك توك. انا اول شخص شاركت بهاي المسابقة من سمعت بيها كارت جوجل بلاي وابل ستور، واتمنى من الجميع يشاركون بيها لان المسابقة جدا سهلة. So easy camouflage عدة وعتاد بيمشي. الصراحة كان التحدي كلش حلو. هسه نكمل ال game وننتقل للحدث الثاني. انا متأكد راح يعجبكم. طبعا هذا الحدث قدامكم اضافته PUBG Mobile، اختيار الاشياء الشيقة. طبعا افضل 50 شيء شيق تقدرون تختارونه وتشاركونه من خلال الصور، تشاركونه ويا اصدقائكم. هاي الصور اللي قدامكم اشياء مريتوا بيها داخل PUBG Mobile، فتقدرون تختارون الصور والاشياء اللي مريتوا بيها داخل PUBG Mobile وتشاركونها بين اصدقائكم، وراح تكتشفون اشياء اكثر داخل PUBG Mobile. فهذا الحدث راح يعجبكم، حدث سحر ستار. الحدث هذا راح يبدي يوم 15 وينتهي يوم 28 ديسمبر، وراح يتم بهذا الحدث تصنيف لاعبين شرق الأوسط من الأفضل شعبية. يعني أفضل شعبية بهذا الوقت راح يحصل على جوائز وهدايا مختلفة من شركة PUBG Mobile. طبعا هذا الحدث راح يفيد هواي لاعبين، وحدث كلش حلو وجميل. حدث صندوق موسيقى الذكرى الثانية من يوم 15 إلى يوم 24 ديسمبر في الذكرى الثانية لحدث صندوق الموسيقى Music Box. يمكن الحصول على ملاحظات موسيقية بعد انتهاء من المهمة. بهذا الحدث اكو مهام تقدر تكملهن وتقدر تحصل منهن جوائز وهدايا مؤقتة ودائمية راح تستفاد من عندها. اخليكم هذا الحدث انتم تستكشفونه لان بيه اشياء هواية واشياء كلش حلوة. فهذا الحدث موجود داخل PUBG Mobile واضافة كلش حلوة. القطعة الفاخرة طبعا اضافة رهيبة موجودة بال shop، نقدر ندخل لل shop المتفرقات. هاي الباخرة اللي قدامكم، هاي الباخرة اضافة كلش حلوة، راح تبدي من يوم 15 ديسمبر الى يوم 28 ديسمبر بسعر 1999 UC، يعني تقريبا 2000 UC. فايدة هاي الباخرة تقدر تهديها لشخص غالي عليك وعزيز عليك، فراح تنطي 50,000 شعبية تفيد الاخوان اللي يدورون شعبية. فانا راح اهديها لمتابع، لان بما ان المتابعين كلهم غاليين علي فراح اهديها لاي متابع عشوائي، وراح تنطي 50,000 شعبية. ونحن وصلنا نهاية الفيديو، ان شاء الله الشيء البسيط اللي قدمه يعجبكم. مع الف سلامة.